يدخل دهاليز يطلع أفاريز وبعطر الشرق يرش باريس. ونقول كمان نهر الحب بحر وصب يرجع تاني يملى النار. نهر الحب بحر وصب ويرجع تاني يملى النار. وش شهر يكلم شهر يعلم شهر يسلم شهر لما وصلنا لأجمل شهر. وحشتوني. وجناين اقطف ودي الحلوين كمثرى على منجوتين. معزومة على الفطار عندي النهار وعامل لك أكلة مخصوص. من الصبح نقوم ونحضر له خريطة شهر رمضان بالنسبة للقناة الأولى الساعة 2:30 إن شاء الله بنقدم فيلم عربي علشان تسلوا صيامكم معانا. 5:15 في مسلسل للأطفال. حديث الشيخ الشعراوي حيكون الساعة 5:30 إن شاء الله.